ازاي الاي اي بيشوف اللاعبين؟ التكنولوجيا اللي بتراقب كل حركة في كأس العالم مونديال 2026. تخيل معايا المشهد ده، لاعب بيجري طبيعي جدا، الجمهور متحمس، المعلق بيصرخ، والمباراة في قمة سرعتها. لكن في الحقيقة في نظام اي اي بدأ يرسل تحذيرات حمراء: انخفاض بسيط في سرعة الحركة، تغير غير ملحوظ في زاوية الجري، إجهاد عضلي بدأ يزيد. الجمهور مش شايف حاجة، حتى المدرب نفسه لسه مش ملاحظ، لكن الخوارزمية عرفت، وبعد دقايق قليلة اللاعب يقع على الأرض، إصابة عضلية. وفجأة السؤال اللي بدأ يرعب عالم الرياضة: إزاي الذكاء الاصطناعي عرف الإصابة قبل اللاعب نفسه؟ لأن الحقيقة اللي الناس قليلة بدأت تستوعبها إن ملاعب كأس العالم 2026 مش بس بتشوف اللاعبين، لكن بترسم أجسامهم بالكامل: عضلات، عظام، حركة، إجهاد، وحتى احتمالات الإصابة. متابعينا الأوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في قناه سوبر اي اي ترندز وحلقه جديده من سلسله اي اي سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه. السلسله دي معموله للناس اللي بدات تلاحظ ان كره القدم بدات تدخل عصر مختلف بالكامل. وفي الحلقات اللي فاتت شفنا ازاي الملاعب نفسها اتحولت لمدن ذكيه عملاقه، لكن النهارده هندخل لمرحله اخطر بكتير، مرحله رؤيه البشر انفسهم. لان اللاعب داخل الملعب ما بقاش مجرد لاعب، لكن بقى نظام بيانات حي. في مونديال 2026 الكاميرات الحديثة مش بس بتصور المباراة، لكن بتراقب كل خطوة، كل حركة، كل تغيير في الجسم بدقة مرعبة. أنظمة أوبتيكال تراكنج بقت قادرة ترسم هيكل عظمي رقمي كامل لكل لاعب، والكرة نفسها بدأت تتكلم مع الأنظمة. سنسورز وآلاف نقاط البيانات بتتحلل في أجزاء من الثانية، وفجأة الذكاء الاصطناعي يبقى شايف اللاعب بشكل أدق من عين البشر نفسها. لكن السؤال اللي مرعب هنا: إذا كانت الأنظمة بدأت تفهم أجسام اللاعبين بالكامل، فهل لسه في حاجة ما تقدرش الخوارزميات تشوفها؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ المونديال. الكاميرات اللي بتشوف أكتر من البشر. زمان الكاميرات كانت مجرد أداة تصوير، لكن في كأس العالم 2026 الكاميرا نفسها بقت عقل مراقبة. أنظمة الأوبتيكال تراكنج الحديثة ما بقتش بس بتتابع اللاعب، لكن بقت ترسم جسمه بالكامل. حوالي 29 نقطة تتبع مختلفة بيتم تحديدها على جسم كل لاعب: الرأس، الكتفين، الركبتين، الكاحل، زاوية القدم، اتجاه الجسم، وسرعة الحركة. وفجأة كل لاعب دخل الملعب يبقى عنده هيكل عظمي رقمي كامل، ديجيتال سكيليتون. والأخطر إن ده بيتم بمعدل 50 تحليل في الثانية الواحدة. يعني ببساطة الذكاء الاصطناعي بيشوف جسم اللاعب لحظة بلحظة. مش بس كده، الأنظمة الحديثة بدأت تبني هيت مابس، خرائط حرارية دقيقة جدا بتوضح أماكن حركة اللاعب، مناطق الضغط، المساحات اللي بيتحرك فيها، وأماكن انخفاض الأداء. تخيل معايا إن النظام يقدر يعرف إن اللاعب بدأ يفقد سرعته قبل حتى ما يظهر التعب على وشه، أو يكتشف إن زاوية الجري اتغيرت بنسبة بسيطة جدا، ممكن تكون مؤشر لإصابة قادمة. وفجأة الجسم البشري نفسه يبقى قابل للتحليل الكامل. لكن المفاجأة الأكبر إن الكاميرات مش هي الشيء الوحيد اللي بيراقب اللاعبين، لأن حتى الكرة نفسها بدأت تتكلم. الكرة الذكية اللي بتتكلم مع الحكام. زمان الكرة كانت مجرد جلد وهوا، لكن في مونديال 2026 الكرة نفسها بقت جهاز تكنولوجي متطور. داخل كرة كأس العالم الحديثة في شريحة ذكية اسمها IMU سنسورز. الحساس ده بيرسل حوالي 500 مرة كل ثانية لمعرفة مكان الكرة وسرعتها وزاوية دورانها وقوة اللمسة. وده اللي بيخلي الأنظمة تعرف بالملي ثانية مين لمس الكرة وإمتى، وهل التسلل حصل قبل التمريرة ولا بعدها. وفجأة قرارات كانت زمان بتعتمد على عين الحكم وتقديره البشري بقت تعتمد على بيانات لحظية. لكن الحقيقة المرعبة إن الكرة الذكية مش بتشتغل لوحدها، لأنها مربوطة بكاميرات AI وحساسات الملاعب وأنظمة التحليل اللحظي. يعني ببساطة في لحظة التمريرة الملعب بالكامل يبدأ يحلل المشهد، الكاميرات تراقب الأجسام، الحساسات تحلل اللمسة، والخوارزميات تقرر، وفي أقل من ثواني يظهر القرار.
وده يخلينا نسأل السؤال الأخطر: إذا كانت الأنظمة بقت بتشوف كل شيء بهذا الشكل، فهل بدأت تعرف إيه ممكن يحصل قبل ما يحصل؟ الذكاء الاصطناعي اللي بيتوقع الإصابات. واحدة من أخطر الحاجات اللي بدأت تظهر في كرة القدم الحديثة هي injury prediction، التنبؤ بالإصابات، لأن الأنظمة الحديثة ما بقتش بس بتحلل الأداء، لكن بدأت تحلل الإجهاد العضلي، التوازن، طريقة الجري، وسرعة الاستجابة. أنظمة البايوميكانكس الحديثة بتراقب كل عضلة تقريبا. تخيل معايا إن اللاعب بيجري طبيعي جدا، لكن النظام بيرصد انخفاض بسيط في سرعة القدم اليمنى، وتغير في طريقة الهبوط، وارتفاع في معدل الإجهاد العضلي، وفجأة الخوارزمية بترسل تحذير: احتمال إصابة الهامسترينج مرتفع. الجمهور مش شايف حاجة، حتى اللاعب نفسه حاسس إنه طبيعي، لكن النظام بدأ يشوف ما لا يراه البشر. وده لأن أنظمة AI Medical Systems الحديثة بدأت تبني نماذج توقعية ضخمة تعتمد على آلاف الإصابات السابقة وبيانات الحركة والإجهاد البدني. يعني ببساطة الذكاء الاصطناعي بدأ يتوقع إمتى ممكن ينهار الجسم البشري. لكن السؤال المرعب هنا: إذا كانت الخوارزميات بدأت تفهم أجسام اللاعبين بالكامل، فهل اللاعب ما زال إنسان داخل اللعبة ولا منتج بيانات حي؟ زمان النادي كان بيشتري اللاعب بسبب الموهبة والمهارة والشخصية، لكن في المستقبل ممكن تبقى أهم حاجة في اللاعب هي بياناته، سرعته، تحمله، احتمالات إصابته، قدرته البيانية، استجابته النفسية تحت الضغط. كل شيء قابل للتحليل، وفجأة اللاعب يبقى داشبورد كاملة. وده يفتح أسئلة مرعبة فعلا: هل اللاعب ما زال يمتلك خصوصيته ولا جسمه بالكامل أصبح مراقب؟ هل البيانات دي ملك اللاعب ولا ملك النادي ولا الشركات ولا الاتحادات؟ لكن الأخطر إن بعض الأندية مستقبلا ممكن تبدأ تعتمد على جودة البيانات أكتر من الإحساس البشري. يعني ممكن لاعب موهوب جدا يتم رفضه مش لأنه سيء، لكن لأن الخوارزمية تتوقع إصابته المستقبلية، أو تشوف إن بياناته البدنية مش مثالية. وهنا يبدأ السؤال المرعب فعلا: هل كرة القدم ما زالت لعبة بشرية ولا بدأت تتحول إلى سوق ضخم للبيانات والتحليل؟ ويمكن بعد سنوات قليلة النادي مش هيشتري اللاعب بسبب مهارته فقط، لكن بسبب جودة بياناته. في كأس العالم 2026 الذكاء الاصطناعي لن يشاهد المباريات فقط، لكنه هيراقب الأجسام ويحلل الحركة ويتوقع الإصابات ويرسم البشر كأنهم نماذج رقمية حية. وفجأة اللاعب يتحول إلى بيانات، والملعب يتحول إلى نظام مراقبة، والخوارزمية تبدأ تشوف البشر بشكل قد لا نراه نحن أنفسنا. ويمكن في المستقبل مش هيكون السؤال مين أسرع لاعب، لكن مين يملك أفضل بيانات. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.